السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله نديرو غوب بور اون فيات، غوب سامبل. نبداو ب لو غاباري دو باز دوفون، نرسمه هو الاول، نخلو ان بو ديسباس من جهة لونكولور ومن جهة رسمته دروك سي بون. دروك شنديرو؟ شوفوا البنات، راكم تشوفوا هاد لا لين هي لا لين دو كارو، وهذه لا لين دو بواترين. نروح نجيب هاد لا غولات تاعي هيا ونخرجهم هنايا وين رسمت. تبعوا معايا هكا، نعاود نحط الكاباري تاعي هيا. دروك شوفوا النتيجه اللي تحصلت عليها. هيا هذه لا لين دو كارور وهذه لا لين دو بواترين. غادي نعاود نزيد نحمق عليها. غادي نديرها طاي اوت. دونك شندير غادي هاد لا ديستانس نقسمها اون دو. نشوف شحال عندي هنايا. عندي 12 سنتيم ديفي. راكم تشوفوا هاد لا لين دو كارور، هادي لا لين دو كارور اللي تجي بين لا بواترين هادي. دروك هاد المسافه هادي اللي هنايا غادي نقسمها، ما نقسمهاش على 2، نهود من هاد النقطه، نهود بواحد 2 سنتيم، نهود 2 سنتيم هنا. تاني لا ميم شوز، هاد لو كوتي نهود 2 سنتيم. جو rejoins هاد لي دو بوان هكا. ثم دروك لا لين دو كارور ما نسحقوهاش، نسحقو هاد لا لين هادي اللي راني نرسم فيها لو ستيلو. واش نسحق تاني هاد لا لين دو طاي ولا لين دو بواترين ما غاديش نسحقوها، نسحقو هاد لا لين اللي درتها جديده هادي. دروك من هاد لا لين اللي تحت لا كارور نخرج 5 سنتيم. نعاود نربط بين هاد لي دو بوان، هنا 5 سنتيم وهنا 5 سنتيم. دروك راكم تشوفوا هاد لا لين هادي اللي تحت لا كارور نطلع كيما هكا بزاويه قائمه، لين بيربونديكولير بصح ماشي هكا، طلعت بزاويه قائمه هنايا، طيح لي زاويه قائمه. من بعد نجو من هاد لا لين من هاد لونكولور تاعي، من لونكولور ندخل 3 سنتيم. من لونكولور دخلت 3 سنتيم. تما درت لها ايلارجيسمون تاع درت ليلارجيسمون تاع لونكولور، ما خليتهاش. نعاودو من هاد تحصلت على هكا الكولور تاني هنايا زاويه قائمه. بروتيل هذا لي بروتيل. ثم دروك لي بياس اللي نسحقوهم هما هادي. هنا غادي ندير لي بلي، غادي ندير لي بلي في الضو، ما نديرش لي بلي. دروك بقى لنا لا لونغور توتال. لا لونغور توتال ندوها. غادي ندير غير 45 سنتيم نحسب. هيا 45. ديروا لا لونغور اللي راكم باغينها، كاين اللي بغيها قصيره كاين اللي بغيها طويله كيما تبغوا نتوما. المهم ها هو. دروك باينه بلي ما تشخلوها هكا باسكو غادي تجينا لاغو شويه
شويه دغوات، لا نديرو شويه تاع لي فازون. نوريكم، شوفوا هنا وزنا هذه 5 سنتيم. ثاني نهود لين بيربونديكولير، ثاني نزيد نخرج بواحد 10 سنتيم. ها هو الشكل دروك اللي تحصلت عليه. ها هو تما لاطاي صاي طلعت راهي هنايا، وما غاديش نديرو هنايا، غادي نديرو لي فرونس، وهنا لي بلي. هنا نديرو لي بلي. دوك تشوفوا كيفاه غادي تسقسوني تقولوا لي ما زدتيش حق الاتساع اللي هو ليزونس. غادي نقول لكم كون ترجعوا في لو كور تاع الكاباغي د باز اللي درته، تلقاوني زايده 2 سنتيم. دونك انا غادي نزيد غير في الكتان غير حق الخياطه، هذا مكان. سي بون، راني رسمت لو دو، هذا لو دو تاعي. هنا نقسم كيما دو سنتيم. جوسكا ميتنون رانا كيما لو دو، كيما لو دوفون بلوتو. دروك هنا في لو دوفون هنا زدنا 5 سنتيم تاع لي بلي. في لو دو ما غاديش نزيد، لا نخليه نورمال. ثاني هنايا صاي كيما لو دوفون. دروك نجو من هاد لو بوين، دوك نفهمكم. غادي نخرجوا ب 15 سنتيم. علاه هنايا خرجت ب 10 سنتيم، في لو دوفون هنا خرجت ب 10 سنتيم، وهنا عندي 5 سنتيم باسكو ها هو لو غاباري تاعي. ها هو لو غاباري تاعي منا ب 5 سنتيم، منا ب 10 سنتيم. هذه تحتها، هذه تحت لو با تاع لا روب تاعي. دونك انا بويسك هنايا ما عنديش لي بلي، سي با لا بين نخرج منا ب 5 ومنا ب 10. نروح ندير ديريكت من هاد لا لين تاع لا طاي جديده، نخرج ديريكت ب 15 سنتيم. ان شاء الله سي كلير، غير كيما لو دو، غير كيما لو دو بلوتو. دروك نوري لكم لي بياس تاعكم اللي تحصلوا. شوفوا البنات هنايا في عند لي بول ديروا ميليو باسكو ما غاديش تكون فيهم اون كوتور. تما هادي بياس نيميرو 1، عاود بياس نيميرو 2. هادي دوفون، راني في دوفون. كتبوا امام ولا دوفون، كل واحد وكيفاه. هادي نيميرو 3، بياس نيميرو 3 دوفون. دوك نقصها قدامكم باش تفهموا اكثر. ميليو دو، ها هو نقص. هنا تاني ندير ميليو.
هي دروك اللي تحصلت عليها، هما لي بياس دروك اللي تحصلت عليهم، ها هما دروك بقاو لي لي. دروك نروحو لا مونش. عندي في البروتيل تاع الدوفون عندي 7 سنتيم، 7 et demi، وفي لو دو عندي 7 سنتيم. 7 بلس 7 et demi تعطيني 14 et demi. 14 et demi. غادي ندير غير مونشيت هنا، هي ما نديرش 14 et demi. غادي نزيد باش ندير لي بلي، ندير 25 سنتيم. نجي هنا، هادو صايي، هادو سي بون. قلتلكم رسمت هنايا درت 25 سنتيم. ندير الميليو تاعها اللي هو 12 et demi. نهبط ابوبري واحد 6 سنتيم. باش هنا يكونوا عندي لي بلي فيها. المهم نقطعها قدامكم. ها دروك هذه كيفاه تجي تاع لو دو بين لو ميليو تاع لو دوفون بين لو ميليو تاع لو دو. شوفوا البنات، التيشو هنايا راه مطوي على 2. ها هو نروح نجيب لو دوفون تاعي، نبدا به هو الاول. قلنا ها هو الميليو، كون ما تكتبوش غادي تخلطوا، لا تكتبوا. ها هو الميليو، نحطه نيشان، نسقل التيشو تاعي هكا. انا ما تجينيش فيه خياطه في الوسط، نسقداه ونعاود نبلاصيك لي بياس بلوتو. هنايا بين هذا لو دوفون نيميرو 2 بين لو دوفون نيميرو 3 خلو ليسباس تاع ولا لا ديستانس تاع 2 سنتيم، باسكو هنا غادي تروح في الخياطه وهنا غادي تروح في الخياطه. تخلوش 1 سنتيم، غير 2 سنتيم. ومن تحت نخلو واحد 3 سنتيم، ومنا نخلو 1 سنتيم. منا 1 سنتيم، 1 سنتيم، 1 سنتيم كاع. البنات سمحوا لي في لودو نسيت باش نقول لكم باش تخلوا حق لا فيرميتور واش غادي نديرو. معليش، هنا راه التيشو راه مطوي على 2، راه ميليو بلي تيشو. هذا الجلال نحطه نيشان مع الميليو. هنا لو دو نيميرو 2 لا نخلي واحد 2 سنتيم ولا 1 غير 1 et demi ونحطه. معليش سي با غاف. ايوا شوفوا البنات، هنايا خليت 1 et demi، منا خليت لا ميم شوز كيما لو دوفون 2 سنتيم، 1 سنتيم تروح الفوق 1 سنتيم تحت، وهنا خليت 3 سنتيم. دابور هنايا اش نديرو نورمال كيما درنا هنا، نزيدو 1 سنتيم 1 سنتيم 1 سنتيم، ومن بعد هنايا في لو ميليو تاع هذا تاع لو دو نيميرو 2 نحل. لا هنا ما نحلش في الجلال، لا غير هنايا. جيسبر سي كلير.
نتحصلوا على زوج تاع دروك هادو لي بروتيل، هذا تاع الدوفون وهذا تاع الضو. اش ندير له؟ نروح نلصقه كيما هكا. تمام. دروك عندي هذه قطعه هكا كبيره، نطويها على 4، نطويها الاولى على 2 على 2 فوا، ونعاود نزيد نطويها هكا، تسمى كيما هاك نخرج 4 بيس و 1 سنتيم كاع في لي زيكستريميتي. هيا كيما هاكا تسمى. شوفوا البنات، راني درت هنايا دي بلي، دوك نوريكم في الطريقه الزوجه. تحكموا كيما هكا، واحد 0.5 منا و 0.5 من هيها كيما هكا. هاي النتيجه دروك اللي تحصلت عليها. شوفوا البنات، غادي من هاد لامونش خرجت هاد لامونش تاع الحلزون تاع ليسكارغو. لا بغيتوني ندير لكم الطريقه الخاصه بيا اللي انا نستعملها قولوا لي. دونك هنا نجي نسوي باش يطيحوا لي كيف تاعي. هاي لامونش الزوجه انا غادي ندير لها غير سورجي، ما عنديش كيفاه يقولوا له لو بيي. هاهما دروك البنات اللي هاهما 4 نورمالمون. نخيط منا ونخيط منا، دوك تفهموني علاه. هيا لا دروك البنات النتيجه اللي تحصلت عليها. دروك تشوفوا عينت المنتصف، حليت كانت هكا مبلعه، كانت هكا حليت كيما هكا، وثاني درت المنتصف تاع هادي. نجي نحطهم نيشان هنايا عند المنتصف. ندير قدامكم نص والاخر ديروه وحدكم هكا. دوك انا نكمل. شوفوا بعد ما خيطتها دوك شندير. راني باغيه من جهه لي مونش، مانيش باغيه تكون لي هكا خياطه ولا عفسه. شنديرو هذا دروك نجيبوه هنا نخيطو، نحاولوا دوك نخيط وحده ونعاود نوريكم. النتيجه اللي تحصلت عليها يجيني بروتيل تاع لامونش بروتيل بلوتو تاع لا روب تاعي يجيني مفيني. هايا لامونش منا ومنا مفينيه. دوك نروح دروك شبقالي نروح ندير تبطين تاع البنات. جبت هذا الطرف تاع التيشو كان باقي لي، طويته هكا على 2. نعاود هنايا عند لي بلي تاني نطوي على 2 ونحط
وباينه ما نديرهاش في نفس لا لونغور تاع هاد لو دوفون تاعي، نقص منه بيان سور. نعاود نحط لو دوفون تاعي، هذا الميليو تاع التبطين هكا، ونحبس نخيط منه ونحبس، ونعاود تاني نخيط منه ونحبس. راني خيطت غير منه ومنه، دروك نقلب هكا. هيا البنات دروك هذا نجيبوه نحطوه هكا ونقلبو عليه باه يخرج منه. ان شاء الله راه واضح. دوك نعاود نزوج التبطين راه هكا. باش تجيني لا فينيسيون. دوك نروح نخيطها ونعاود نوريكم. دروك من حصل على هاد النتيجه، من الداخل مفيني ومن برا كذلك مفيني. دوك نروح نحداه وندير له سيرجي ونعاود. البنات ها هو الجلال تاعي. دروك راني ندير في لي فرانس. مع الميليو اللي هو هذا، نخيط. هيا من درت خيطت ودرت. شوفوا البنات هذه راها هكا، غادي نطويها على اثنان ونروح نحط لو دو كيما نروح نحل هنايا في الوسط. وجه القماش نحطو هكا فوقه، وجه تاع التبطين هكا كيما درنا في لو دوفون. نروح نخيط هنا ونروح نخيط هنا عند لومونشور ولا الابط ولا الطابق. هاي البنات خيطت منه خيطت منه. دروك نجيبو هذا البروتيل هذا تاعنا كما راكم تشوفوا، نجيبوه هذا نطووه هكا ثم دروك البروتيل يلصق هنايا. ها هو هنا كي نديرو نعاودوها كيما درنا في نديرو نيشان عند القنت هذا. هذا الوجه تاع القماش تاع نورمال تاع القماش، وها هو التبطين. لا فيرميتور نديروها كيما هكا. شنديرو هادي نجيبوها هنايا كيما هكا، هكا يكونوا هادو هنايا تحت ما تطلعوش، خلو هكا واحد 1 سنتيم هكا. باش نروح ندير نجيب هاد التبطين تاعي كيما هكا، نروح نخيط هكا.
سهله ماشي صعيبه ما والو. دوك ندير وحده قدامكم. مازال ما حددت ما والو. منا نفينيا ومنا تاني دروك نقلبو هكا على الظهر تاع القماش ونروح نحل، نعاود نحل فيرميتور هادي نوخرها هكا ونروح نخيط هنايا. هيا من الظهر تاعها وهيا من الوجه تاع التيشو. بقى لي دروك نبلع الجوانب. هذا ظهر القماش كي ندير باش نبلع، نجيب ها هو راني في ظهر القماشه التبطين تاعي هكا نطلعه هكا كلشي نطلعه، مام هاد السورجي نطلعه الفوق يشوف ونروح ومن تاني من نقلب نلقاها مفينيه. دوك نروح نسورجيها منا باش ما يقعدوليش هاد الخيوط في شوفوا البنات هنايا غادي ندير كومين بيي بصح شويه يكون عريض. اللي عجبكم هاد البابيون قولوا لي باش نوريكم الطريقه تاع